المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. باسم مجلس إدارة برنامج تأصيل العلمي، وباسم أعضاء الفريق التنفيذي، وباسم طلاب البرنامج، نرحب بفضيلة الشيخ الدكتور نايف الزهراني، عضو هيئة تدريس بجامعة البحر، فحياه الله في هذا اللقاء المبارك الذي نسأل الله العلي العظيم أن ينفع به، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم، وأن يسدد منه القول، ويوفقنا وإياكم لحسن الاستماع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. عنوان هذا اللقاء هو تكوين ملكة المفسر. كان التنسيق مع الشيخ في بدايته على أن يكون اللقاء من بعد العصر، ويكون أوسع من هذا اللقاء، ويكون هناك أمور سيذكرها لكم الشيخ، لكن كان هناك في التنسيق إشكالية حصلت، فلم يتيسر إلا إقامة هذا اللقاء بهذه الصورة. والشيخ إن شاء الله عز وجل سيكون له لقاءات قادمة بإذن الله عز وجل مع طلاب البرنامج وغيرهم من طلبة العلم في المنطقة، فنسأل الله يجزيه خير الجزاء وأن يكتب أجره وأن يسددنا وإياه. أترك المجال له، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حياكم الله جميعا، وأشكر من شرفني بالدعوة، الإخوان الكرام في برنامج تأصيل العلمي المبارك، وأشكر لكم أيضا تشريفي بالحضور. أنا سعيد جدا بزيارتكم والجلوس معكم والتعرف إليكم والحديث معكم في هذا الموضوع الذي أرجو أن يكون فيه إن شاء الله شيء من الفائدة، وأرجو أن تعذروني أيضا للتقصير إن كان، ولا بد أن يكون، ويجب أن تعذروني لأن مو مني أنا التقصير. جزاكم الله خير. الموضوع الذي ذكره الشيخ بارك الله فيه هو عن تكوين الملكة في علم التفسير. أولا، لو جئنا من العصر كما كان يعني التنسيق السابق، أو حتى من الظهر يعني، أو حتى من البارحة، ما كنا سننهي هذا الموضوع يعني في مثل هذا الوقت. هو موضوع جانب كبير منه يتعلق بالممارسة. الجانب النظري فيه قليل، قد يعني يحتاج إلى مجلسين كاملة في حدود ساعة ونصف تقريبا، لكن الجانب الأكبر الذي به تتحصل يعني الفائدة كاملة فيما يتعلق بالملكة، فهي تتصل بجانب الممارسة والتطبيق. لو أردنا أن نقسم بنسبة تقريبية مقدار الجانب النظري في الموضوع ومقدار الجانب العملي فيه، لدينا دائما في الملكة، لما نتكلم عن الملكة فهي طبيعة الملكة أو في معناها ومفهومها أنها ما يمتلكها الإنسان ويتصرف فيه بنفسه كيفما شاء. هذا هو معنى الملكة. فمرادنا بملكة علم التفسير أن يصبح لك في هذا العلم إدارة ذاتية، تصرف شخصي فيه، أن تصدر فيه عن نفسك، عن معرفة، عن قوة، عن قدرة. هذا هو تقريب لمعنى الملكة. الملكة يتنازعها جانبان: جانب علمي
نظري وجانب تطبيقي. الجانب العلمي النظري يقوم على العلم بأصول التفسير، معرفة أصول هذا العلم، المعرفة النظرية، وهذه تحصيلها له يعني طرق ووسائل كثيرة، وهو أيسر من القسم الثاني. القسم الثاني يقوم على الممارسة، ممارسة هذا العلم. حتى تتحصل لك ملكة علم التفسير يجب أن تمارسه بعد أن تفرغ من الجانب النظري فيه أو في أثنائه. الممارسة تعني القراءة فيه، البحث، التحقيق، التدقيق، التدريس، التعليم، النشر، كل هذه صور لممارسة علم التفسير. تبدأ بقراءتك فيه، أنت يكون لك صلة دائمة بهذا العلم، ويمتد حتى يصل إلى نشر هذا العلم وتبليغه لمن حولك. ما تعلمته نظريا تمارسه عمليا. بهذا وإن أنعم الله عز وجل عليك بالوقت ستتحصل لك وتكتمل عندك وتنمو لديك ملكة التفسير شيئا فشيئا. العلماء ذكروا هذا. أحب أن أخذ رأيكم في النسبة. كم تتوقعون نحتاج لتحصيل ملكة التفسير في الجانب النظري وفي الجانب العملي؟ نسبة الجانب النظري كم والعملي كم؟ 30% نظري و70% 70 عملي. جيد. فيه 40 و60. جيد. أنا حقيقي كل ما فكرت ما أخرج عن النسبتين هذه، يا 40 و60 يا 70 و30. ما شاء الله. على كل نحن نتفق على أن الجانب العملي أهم ويحتاج إلى عناية أكثر من الجانب النظري. يقول الإمام ابن عاشور رحمه الله: انقطاع العمل أي التمرين عن التعليم محى روح العلوم من الأذهان، فصير العلم قواعد واصطلاحات لا يهتم فيها بعمل ولا يمرن صاحبها. هو يشير إلى أثر. أهلا بالشيخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله. يا مرحبا. حياك الله. الله يبارك فيك. يشير إلى سبب من أسباب تأخر العلوم أنها أصبحت قواعد واصطلاحات نظرية مفرغة أو بعيدة عن جانب التطبيق وجانب الممارسة. الإمام الزركشي رحمه الله يقول: ليس يكفي في حصول الملكة على شيء تعرفه، بل لا بد مع ذلك من الارتياض في مباشرته. لا يكفي أن تعرف نظريا، بل لا بد أن ترتاض في مباشرته. العلماء يسمون هذا فقه النفس. فقه النفس هي الملكة التي نتحدث عنها هنا، يذكرها الفقهاء في أبواب الاجتهاد وشروط المجتهد وصفة المجتهد. يقول الجويني: أهم المطالب في الفقه التدرب في مآخذ الظنون في مجال الأحكام، وهذا هو الذي يسمى فقه النفس، وهو أنفس صفات علماء الشريعة. إذن عرفنا الآن المراد بالملكة وكيف تتحصل. تحصيل الملكة بارك الله فيكم في علم التفسير يوصلنا إلى المرتبة الأولى من المراتب التي يصبح بها الإنسان عالما بعلم التفسير. الإمام الشاطبي رحمه الله في كتابه الإفادات والإنشادات، كتاب رائع، نقل عن أحد شيوخه قال: لا يسمى العالم بعلم ما عالما بذلك العلم على الإطلاق حتى تتوفر فيه 4 شروط. 4 شروط إذا توفرت في الإنسان فإنه يكون عالما بذلك العلم أيا ما كان هذا العلم. الأول أن يكون قد أحاط علما بأصول ذلك العلم على الكمال. أن يكون قد أحاط علما بأصول ذلك العلم على الكمال. الثاني أن تكون له قدرة على العبارة عن ذلك العلم. أن تكون له قدرة على العبارة عن ذلك العلم. الثالث أن يكون عارفا بما يلزم عنه. أن يكون عارفا بما يلزم عنه. الرابع أن تكون له قدرة على دفع الإشكالات الواردة على ذلك العلم. تكون له قدرة على دفع الإشكالات الواردة على ذلك العلم. نلقي نظرة سريعة على هذه
الشروط الأربعة. الشرط الأول أن يكون قد أحاط علما بأصول ذلك العلم على الكمال، هذا الجانب النظري الذي نتحدث عنه. الثاني، طبعا هنا في الأول نحتاج إلى قوة علمية يتحقق بها هذا الشرط. الثاني أن تكون له قدرة على العبارة عن ذلك العلم، هنا تبدأ الممارسة. انتهينا من الجانب العلمي، الآن تبدأ الممارسة حتى تكون عالما بهذا العلم. أن تمارسه كيف؟ قال تكون عندك قدرة على العبارة عن هذا العلم. هنا تأتينا قوة بيانية سواء باللسان أو بالبنان. هذه القوة البيانية يتحقق بها هذا الشرط الثاني من شروط أن يكون الإنسان عالما. الثالث أن يكون عارفا بما يلزم عنه، يكون عارف بما يلزم عنه. إذا تكلم في مسألة أصلا يعرف ما يلزم عن هذا الأمر في ذلك العلم. هنا نحتاج إلى قوة عقلية تتبين بها لوازم المسائل التي تتحدث فيها، وهذا أيضا ينمو بالممارسة ليس فقط بمجرد الاطلاع. رابعا أن تكون له قدرة على دفع الإشكالات الواردة على ذلك العلم. ما نوع القوة هنا؟ في الأول قلنا قوة علمية، الثاني بيانية، الثالث عقلية. أن تكون له قدرة على دفع الإشكالات الواردة على هذا العلم. جدلية قريب. القوة النفسية. بارك الله فيكم. إذن هنا نحتاج إلى قوة نفسية. القوة النفسية تعطيك شجاعة علمية، شجاعة أدبية، تقف فيها بهذا العلم الذي حصلته أولا، ثم بالبيان الذي لديك، ثم بالقوة العقلية التي تعرف بها ما يلزم على مسائلك وأصولك، ثم تقف في وجه هذا الإشكال الذي يرد على العلم الذي أنت بصدده. هذه مقدمة، نبدأ بعدها بإذن الله تعالى في الحديث عن مختصر في أدلة التفسير. هل هناك أي إضافة أو مداخلة؟ ترى المجال مفتوح، من أحب أن يضيف أي شيء ففي وقته لا ينتظر. علم أصول الفقه. ما تعريف علم أصول الفقه؟ الآن حديثي إليكم بارك الله فيكم نحاول أن نغطي الجانب النظري في تكوين الملكة في علم التفسير. مختصر في أصول أو في أدلة التفسير. علم أصول التفسير هو العلم بطرق بيان معاني القرآن الكريم وكيفية الاستفادة منها وحال المفسر. العلم بطرق بيان معاني القرآن الكريم. بيان معاني القرآن الكريم هو علم التفسير. العلم بالطرق التي تبين بها معاني القرآن الكريم هو علم أصول التفسير، وكيفية الاستفادة منها من هذه الطرق الأدلة، وحال المفسر الذي يقوم بهذا العمل وهذا البيان. هذا تعريف علم أصول التفسير. موضوعه لا شك آيات القرآن الكريم هو موضوع علم التفسير وأصوله. فضله هو من أجل العلوم علم أصول التفسير لشدة اتصاله بأجل كلام الله سبحانه وتعالى. كل العلوم الشرعية محتاجة إلى علم التفسير، وهذا بإطلاق بلا استثناء. كل العلوم الشرعية محتاجة إلى علم التفسير. لماذا؟ لأنها محتاجة إلى القرآن الكريم، وسبيل فهم ما في القرآن الكريم وتبين معانيه هو بهذا العلم. فالفقيه إذا أراد أن يستدل بآية يجب عليه أولا أن يعرف معنى الآية، ثم بعد ذلك يستدل بها ويبني عليها الحكم الذي يريده، وهكذا باقي العلوم. هذا عن فضل علم أصول التفسير. أهميته هو السبيل لمعرفة مراد الله سبحانه وتعالى من كلامه، وهو السبيل الأوحد لهذا. يعني لا سبيل لنا لمعرفة مراد الله من كلامه عز وجل إلا بهذا العلم، علم أصول التفسير. المتكلم في كتاب الله عز وجل بغير علم
أو بغير معرفته بهذا العلم متعرض لأشد الوعيد. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ثم قال وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وأعظم ما يقال على الله سبحانه وتعالى أن يتجرأ الإنسان ويقول في كلام الله أن هذا هو مراد الله هكذا بلا علم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول من قال في القرآن برأيه أو بما لا يعلم فليتبوأ مقعده من النار. هذا الحديث حسنه جماعة من العلماء وصححه بعضهم، ومعناه لا شك في صحته، أن من قال في القرآن برأيه أو بما لا يعلم فقد عرض نفسه لهلاك عظيم، واستوجب الوعيد الذي ذكره الله سبحانه وتعالى. يقول أبو بكر رضي الله عنه أي سماء تضلني وأي أرض تقلني إن قلت في كتاب الله ما لا أعلم. كل هذه الأدلة تشهد بما ذكرنا من وجوب أو من تبين لنا أهمية هذا العلم. الإمام النووي ذكر إجماع العلماء على تحريم الكلام في معاني القرآن الكريم بلا علم. العلماء في معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم من قال في القرآن برأيه أو بما لا يعلم، يعني الرأي المحرم الذي يحرم الكلام فيه أو الكلام به في القرآن الكريم، ذكروا 3 أقسام لهذا الرأي. القسم الأول التفسير بغير دليل بمجرد الهوى، فهذا أول من يدخل في هذا الوعيد. من يفسر بلا دليل هذا داخل في الوعيد قطعا. القسم الثاني التفسير بالدليل لكن الباطل، فهو يفسر بدليل وعنده دليل يستند إليه فيه لما يقول لنا هذا هو المعنى، لكن ما نوع هذا الدليل؟ هذا دليل باطل. تفاسير الفلاسفة، تفاسير المبتدعة الباطنية الصوفية غيرهم يستدلون على معانيهم العقائدية الباطلة بمعاني يفترضونها على الآيات. يسميه ابن تيمية التفسير على المذهب. التفسير على المذهب أن يأتي بأصول عقلية سابقة، مقررات واعتقادات، ثم يأتي إلى الآية ويقول أن هذه الآية يراد بها هذا المعنى الذي في نفسه فيفسر على المذهب، ما يحتاج أن يعني ينظر في أي معنى آخر، أو لا بد أن يكون معنى الآية هو هذا المعنى. النوع الثالث من أنواع الرأي الباطل التفسير بنوع من الأدلة مع إغفال الأدلة الأخرى. فمثلا يتسارع إلى تفسير القرآن الكريم بظاهر اللغة فقط، ولا يلتفت إلى مثلا النقل الموجود، أسباب النزول، السنة النبوية، بعض الأحاديث التي تحدد المعاني، فهذا أيضا مؤاخذ وداخل في الوعيد. طيب، هؤلاء الثلاثة الذي يفسر بغير دليل أو بدليل باطل أو ببعض الأدلة الصحيحة دون بعض، لو أصاب أحدهم المعنى، ما رأيكم في هذا؟ هل نقبل هذا منه؟ يعني هل يكون مؤاخذ أو لا؟ ونقول خلاص الله يسامحك ما دام أنك جبت المعنى الصحيح فلا يهم ولا تعيدها. ما رأيكم؟ هل يصح هذا منه؟ يقبل؟ مؤاخذ. لماذا مؤاخذ؟ ما خلاص المعنى صحيح. الوسائل غير شرعية. الوسائل جميل. إنه لو أصاب في هذه فسيخطئ في غيرها. ممتاز. يعني هو لو أصاب الصواب مصادفة لكنه أخطأ الطريقة عمدا، فالطريقة هو متعمد أن يخطئ فيها، وبعدين أصاب الصواب صدفة، وهذا لا يتكرر، وإذا تكرر أيضا لا قيمة له، لأنك مؤاخذ بالطريقة التي تصل بها إلى معاني القرآن الكريم، فهذا أيضا لا يجوز. قال ابن جرير لأن إصابته ليست إصابة موقن أنه محق، بل إصابة خارص وظان، والمتكلم في كتاب الله بالخرص والظن متعرض للوعيد. طيب، من لا دليل معه، ومن دليله باطل، ومن يعرف بعض الأدلة دون بعض، هذا حرام عليه الكلام في معاني كتاب الله عز وجل. طيب، من عرف الأدلة الصحيحة يجب عليه أن يتكلم وأن يبين معاني القرآن الكريم، ويجوز له ذلك في أحوال يجوز، في أحوال يباح له. قال النووي تفسيره للعلماء أي القرآن جائز حسن والإجماع منعقد عليه.
لذلك بارك الله فيكم لأهمية الدليل قال العلماء: إن كنت مستدلا، إن كنت مدعيا فالدليل، أو كنت مستدلا فالصحة. فإذا لا تقبل الدعوة إلا بدليل، ولا يقبل الدليل إلا أن يكون صحيحا. هذا في كل العلوم، وفي كتاب الله ألزم وأوجب. لما ذكرنا؟ نأتي إلى النشأة. متى ظهر الاستدلال على المعاني في التفسير؟ ظهر بارك الله فيكم الاستدلال على المعاني، يعني لا معنى الاستدلال ليس فقط أنه يذكر المعنى، لا، يذكر حجته على المعنى، دليله على المعنى. هذا موجود منذ بداية التفسير. النبي عليه الصلاة والسلام ذكر شيئا من أدلة المعاني في أثناء بيانه لمعاني القرآن الكريم للصحابة بحسب المواقف والحاجة. أظهر مثال على هذا قول ابن مسعود لما نزلت: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، شق ذلك على أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وقالوا: أينا لم يظلم نفسه؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس بذلك. ألم تسمعوا ما قال العبد الصالح: إن الشرك لظلم عظيم، إنما هو الشرك. الآن وين التفسير تحديدا؟ تفسير الظلم في الآية من كلام النبي صلى الله عليه وسلم آخر شيء إنما هو الشرك. طيب ما قبله أعطاهم الآلة، قال: ألم تسمعوا ما قال العبد الصالح؟ يعني أنت انظر، هناك أيضا آية أخرى في نفس المعنى وتدل على نفس المعنى، فتفسر هذه بتلك، فدليل هذا المعنى هو تلك الآية. إذن هذا مثال على الاستدلال في التفسير. مثال آخر يقول مجاهد: يتلونه حق تلاوته يتبعونه حق اتباعه. ألم تر إلى قوله: والقمر إذا تلاها؟ يعني الآن يستدل، يعني الشمس إذا اتبعها القمر. نحاول أن نختصر أستاذنكم، حيثما تحتاجون إلى بيان أكثر أشعروني. إذن موجود هذا في كلام النبي صلى الله عليه وسلم، موجود في كلام السلف الاستدلال على المعاني في أثناء التفسير. مقدمات كتب التفسير أيضا فيها إشارة إلى مباحث كثيرة من مباحث الاستدلال في التفسير. بعض الكتب تقريبا تكاد تكون يعني مفردة في موضوع الاستدلال، لكن ليست بنفس المعنى. مثلا مقدمة ابن تيمية في التفسير توسع كثيرا في مباحث في الاستدلال على المعاني. قانون التأويل لابن العربي، الإكسير في أصول التفسير للطوفي. هذه الكتب الثلاثة يعني استغرقت مباحث كثيرة في بيان معاني أو أصول الاستدلال على معاني القرآن الكريم. نأتي الآن إلى المفسر. المتكلمون في القرآن الكريم على 3 أقسام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المفسر هو عندنا مفسر وعندنا مشارك وعندنا مقلد، 3 أقسام. كل من يتكلم في معاني القرآن الكريم لا يخرج عن أن يكون أحد هذه الأقسام ال3، إما أن يكون مفسر أو مقلد. فيه قسم رابع سنعرفه إن شاء الله في النهاية. المفسر هو من ملك آلة التفسير تبيانا للمعاني وترجيحا بينها، يعني هو بنفسه يتولى بيان المعاني ويرجح أيضا بين المعاني. هذا هو المفسر، من ملك آلة التفسير. ما هي شروط المفسر؟ إذا اجتمعت فيه الشروط قلنا هذا مفسر. العلم بلغة العرب وأصول الشريعة وآثار السلف وتاريخ العرب. التفصيل سيأتينا إن شاء الله في الأدلة بعد قليل. باختصار أن يكون عالما بأدلة التفسير ومنهج الاستدلال بها، يعرف ما هي الأدلة وكيف يستعمل كل دليل، بهذا يكون مفسرا. وحكمه يجوز له بيان معاني القرآن الكريم نقلا عن غيره واجتهادا برأيه. حالتين في التفسير، إما أن يكون ناقلا عن غيره أو مجتهدا هو بنفسه. من أمثلة المفسرين أشهر المفسرين من الصحابة من؟ ابن عباس رضي الله عنه، وكذلك ابن مسعود رضي الله عنه. من التابعين مجاهد وسعيد بن جبير. أتباع التابعين عبد الرحمن بن زيد بن أسلم
سفيان بن عيينة، أعلم الأمة بالتفسير بعدهم بالإجماع وإطلاق ابن جرير الطبري رحمه الله. هذه أمثلة على المفسرين. نأتي إلى المشارك. المشارك من ملك بعض آلة التفسير. المفسر ملك آلة التفسير كاملة، المشارك ملك بعض آلة التفسير، كالعلم باللغة دون غيرها، يعني يكون عالم متمكن في اللغة فقط دون باقي الأدلة في التفسير، أو العلم بالسنة دون غيرها. طيب هذا ما حكمه؟ هل له أن يتكلم في التفسير أو لا؟ يجوز له بيان معاني القرآن نقلا عن أهل التفسير فقط، واجتهادا برأيه فيما هو من علمه. إذا جاءنا في التفسير إلى مسألة متصلة بعلمه فله أن يجتهد فيها، لأنه من أهل الاجتهاد في هذا العلم، ملك آلة هذا العلم، أو لنقل هذا الفرع من العلم. فإذا خرج منه إلى غيره لا يجوز له إلا أن يكون ناقلا عن أهل التفسير ولا يجتهد في غير هذا، مثل من ألف في التفسير نقلا عن من سبقه أو اختصارا له وليس هو من المفسرين. يعني نحن نجد كثير من الكتب، بارك الله فيكم، الكتب التي في التفسير كثيرة، لكن لو جئنا للمصنفين هؤلاء وأردنا أن نقسمهم، من منهم مفسر ومن منهم مشارك؟ أيوة، هنا سيتبين الأمر أكثر. لما تأتي لابن جرير هذا مفسر، وأصلا يعني مفسر قبل أن يكتب تفسيره، لاحظوا، لأن كثير ممن اكتسب اسم المفسر إنما اكتسبه بعدما كتب في التفسير، فكتب كتابا في التفسير فصاروا يقولون فلان مفسر، والله له كتاب في التفسير. طيب لكن احنا ما ميزنا كما ينبغي أن يكون التمييز من جهة امتلاكه لآلة التفسير. نجد بعض كتب التفسير غاية ما فيها الجمع فقط، أنه يجمع الأقوال يصنفها، تفسير النكت والعيون للماوردي، تفسير زاد المسير لابن الجوزي، الدر المنثور أيضا للسيوطي، هذه كلها جمع على تفاوت في المنهج. فهنا يعني لا يكفي هذا في أن يرتقي صاحبها إلى أن يكون مفسرا مالكا لآلة التفسير ويبين المعاني بنفسه ويرجح بينها بنفسه. أنا ذكرت هذه التفاسير من باب التمثيل العام، ولا أقصد يعني أن بعضهم مشارك أو ليس كذلك. نأتي للقسم الثالث، المقلد. من هو المقلد؟ هو من لم تتوفر فيه آلة التفسير أو بعضها، من فقد كل آلة التفسير أو فقد لم يتوفر فيه شيء منها. حكمه يحرم عليه بيان معاني القرآن الكريم إلا نقلا عن أهل التفسير، هذا حكمه. طبعا المشارك يتكلم في علمه فقط، وما عداه ينقل عن أهل التفسير. المقلد لا يتكلم من نفسه بشيء في المعاني، وإنما ينقل عن غيره فيه، عن أهل التفسير. فرضه الواجب عليه سؤال الأعلم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هذه ثلاثة أقسام. فيه قسم رابع نسميها الهالك أجرنا الله وإياكم. يعني هذا لا مفسر ولا مشارك ولا مقلد، يعني خلاص خرج من الدائرة كلها، دخل في من يتكلم بلا علم، نسأل الله العافية. نبدأ الآن في صلب الحديث في الأدلة، ونبين أدلة التفسير. تفضل. الأصناف هذه اللي ذكرتها عندما يصنفها الشخص، هل يستطيع أي طالب علم أن يصنف هؤلاء المفسرين أم لا بد من متخصص، خصوصا في المشارك مثلا، لأنه قد ينقل وقد يفسر في بعض ما يستطيع. التمييز بين المفسر والمشارك يعني فيه صعوبة. المقلد سهل، لكن أن تميز بين مفسر ملك آلة التفسير وبين من هو دونه ممن هو مشارك يصعب. لماذا؟ لأن المشارك قد يمتلك كثير من آلات المفسر، الكثير، فلا يعني يضعف أو لا يقل إلا في شيء يسير، فأنت ما تتبين هذا القدر الذي يحصل به الفرق بينه وبين المفسر ممن اكتملت فيه آلة التفسير. عموما فيه طريق مختصر للتمييز، وهو ثناء العلماء وكلام العلماء.
فأنت لما تقرأ مثلا عن رجل مثل ابن جرير الطبري رحمه الله، هنا ما تتردد لحظة في أن هذا ملك ناصية هذا العلم أبدا، ولا يجوز له وحرام عليه أن يسكت، ولو ما كتب في التفسير لباء بالإثم العظيم. لماذا؟ لأنه ملك من هذا العلم غايته ومبلغه، يعني بلا مبالغة. غيره من العلماء يعني يكون واضح عندك في ترجمته أو من كتابه من اطلاعك عليه أنه يضعف في جوانب من جوانب أدلة التفسير أو منهج الاستدلال بها، فهنا تعرف أنه دون غيره في هذا الباب. أدلة التفسير إما أن تكون نقلية أو عقلية كل الأدلة. النقلية التي مصدرها النقل والسماع، والعقلية التي مصدرها أو مستندها العقل والنظر. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. كل شيء في الدنيا تتعرف الحق فيه بالكتاب وبالميزان. الكتاب النقل، والميزان العدل والاعتبار والعقل الصحيح. يقول ابن تيمية: العلم إما نقل مصدق وإما استدلال محقق. الأدلة النقلية التي نستعملها في بيان معاني القرآن الكريم أولها القرآن الكريم. القرآن الكريم أول دليل يستدل به المفسر ويستعمله في بيان معاني القرآن الكريم. نذكر بعض الأمثلة على الاستدلال بالقرآن. قول الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة مباركة وقلنا هي ليلة القدر لدلالة قول الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة القدر. هذا تفسير للقرآن بالقرآن واستدلال على المعنى الذي تذكره بالقرآن الكريم. قول الله عز وجل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. قول الله عز وجل في قصة قوم لوط، طبعا أحيانا البيان يكون متصل وأحيانا يكون منفصل، يكون في نفس السياق وأحيانا يكون في موضع آخر. وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. السجيل هو الطين، لقوله تعالى في ذات القصة في موضع آخر: لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فإذن سياق الكلام واحد والحادثة واحدة، وهذه الكلمة فسرت هذه الكلمة، فهذا يكون من باب الاستدلال بالقرآن الكريم في بيان المعنى. ما الدليل على صحة الاحتجاج بالقرآن الكريم في بيان معاني القرآن؟ في كل دليل نحتاج إلى ما يثبت حجية هذا الدليل. لماذا قلنا أن هذا الدليل أو أن هذا من أدلة بيان المعاني ويصح أن نستعمله فيها؟ طبعا ثبت بالمعجزات القاطعة أن القرآن كلام الله سبحانه وتعالى وحجته على خلقه، لا خلاف بين العقلاء في ذلك. يعني هذا تمهيد لا بد منه، ليس موضوعنا، لكن نحن مقرين به ومتفقون عليه. أول ما يثبت لنا حجية الاستدلال بالقرآن الأدلة الدالة على وجوب اتباعه مطلقا، وكذلك الرد إليه عند التنازع: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. وهذا يشمل الأمر باتباع أيضا ما دل عليه القرآن من المعاني، والرد إلى معاني القرآن عند التنازع. أيضا ثبت هذا الاستدلال بالقرآن عن النبي عليه الصلاة والسلام مثل ما ذكرنا لكم في آية إن الشرك لظلم عظيم. كذلك أجمع العلماء على صحة الاستدلال بالقرآن مطلقا ووجوب الأخذ بما دل عليه. يقول ابن حزم: لا خلاف بين أحد من الفرق المنتمية إلى المسلمين من أهل السنة وكذا وكذا في وجوب الأخذ بما في القرآن، وأنه هو المتلو عندنا نفسه، وإنما خالف في ذلك قوم من غلاة الروافض هم كفار بذلك مشركون عند جميع أهل الإسلام. كذلك أجمع العلماء على أن الاستدلال بالقرآن أعلى درجات البيان لمعاني القرآن. يقول الفراهي: أجمع أهل التأويل من السلف إلى الخلف أن القرآن يفسر بعضه بعضا وأنه هو أوثق تعويلا وأحسن تأويلا. قال الشنقيطي في مقدمة تفسيره: واعلم أن من أهم المقصود بتأليفه أمران: أحدهما بيان القرآن بالقرآن لإجماع العلماء على أن أشرف أنواع التفسير وأجلها تفسير كتاب الله بكتاب الله.
إذن العلماء مجمعون على أن هذا أشرف أنواع بيان القرآن. كذلك من الأدلة أن الله وصف كتابه بما يقتضي صحة الاستدلال به. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني، فوصف التشابه الذي فيه يشبه بعضه بعضا في المعاني والأخبار والأحكام. مثاني تتكرر فيه الأخبار والأحكام، وما دامت تتكرر فبعضها يبين بعضا ويشبه بعضا في معنى. كذلك خير من يفسر القرآن من تكلم به، يعني هذه دلالة عقلية، وهو الله سبحانه وتعالى. لا أحد أعلم من الله عز وجل بمعاني كلامه، يقول الزمخشري: وأسد المعاني ما دل عليه القرآن. ويقول ابن القيم: تفسير القرآن بالقرآن من أبلغ التفاسير. كذلك من الأدلة على صحة الاستدلال بالقرآن وروده في تفاسير السلف، وأمثلته كثيرة ذكرنا بعضها. نأتي إلى أهم ضوابط الاستدلال به. الآن انتهينا من عرفنا الدليل ما هو، عرفنا ما وجه حجية كونه دليلا. الآن نأتي إلى طريقة استعمال هذا الدليل، كيف تستدل بالقرآن في بيان معاني القرآن. لا يكفي بارك الله فيكم أن نعرف الأدلة فقط، بل أوجب منها وأهم أن نعرف منهج الاستدلال بها، كيفية استعمالها. لماذا؟ لأن أكثر الانحراف والخطأ والخلل لا يقع في الدليل، هم يوافقون في الأدلة، يقولون نعم القرآن يفسر القرآن والسنة وإلى آخره، لكن يخالفون. أكثر ما يقع الانحراف والخلاف في منهج استعمال هذه الأدلة، منهج استعمال هذه الأدلة والاستفادة منها. من أهم الضوابط في الاستدلال بالقرآن: أولا، القرآن قطعي الثبوت، يعني هذه مسائل تؤثر في استدلالك بالقرآن. لما تأتي القرآن هل تحتاج أن تبحث عن جهة وروده أو ثبوته؟ لا، إذا خلاص تجاوزنا هذه النقطة، لأنها ستكون مؤثرة في موضع آخر، في دليل آخر، في السنة مثلا. فالقرآن قطعي الثبوت، انتهينا، لا يبحث فيه عن جهة وروده لتواتر نقله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، نقل إلينا متواترا مقروءا مكتوبا كما أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم. ثانيا، جميع ما في القرآن عربي. قال الشافعي: من جماع علم كتاب الله العلم بأن جميع كتاب الله إنما نزل بلسان العرب. الأدلة على هذه الحقيقة كثيرة: إنا أنزلناه قرآنا عربيا، وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. نفى الله عز وجل عن القرآن كل لسان غير لسان العرب، ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. لو كان فيه ما ليس بعربي لكان فيه مدخلا للمشركين للطعن فيه والقدح فيه. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. طيب، ما أثر هذه المسألة في استدلالنا بالقرآن الكريم؟ تقرير عربية القرآن بارك الله فيكم من المهمات في بيان دليل القرآن، فلا يخرج بألفاظه ومعانيه عن استعمالات العرب. أنت لما تستدل بالقرآن الكريم لتبين المعنى يكون مستقر عندك أن القرآن عربي، فلا تأتي به لإثبات ما ليس بعربي أو ما لا يعرفه العرب، لأن هذا لا يمكن أن يكون. من المسائل أن دلالة القرآن على المعاني متفاوتة، هذه مسألة مهمة. يعني ما كل من قال لنا أن هذه الآية تفسير لهذه الآية خلاص أخذنا بهذا الكلام. الدلالة تتفاوت، من ألفاظه وتراكيبه ما يقطع بإفادتها للمعنى، ومنها ما تحتمل إفادتها وتتعدد معانيها. هذا بعض معاني التشابه الذي ذكره الله تعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. قال ابن جرير عن المحكم: هن اللواتي أحكمن بالبيان والتفصيل، بيانها واضح معناها واضح. المتشابه قال: ما تشابهت ألفاظه وتصرفت معانيه بوجوه من التأويلات، فيحتمل ويحتمل ويحتمل. هذه مسألة تكون منها على ذكر. رابعا، كون دليل القرآن من أجل الأدلة وأولاها لا يكفي في لزوم قبوله كما ذكرنا، بل منه ما يلزم قبوله ولا يتصور وقوع الخلاف في دلالته، ومنه ما يدخله الاجتهاد والنظر فهو اجتهاد من المفسر. طيب، ما الذي يجب قبوله من أدلة أو من استدلالنا بالقرآن الكريم؟ نوعان: الأول ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك،
والحجة فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم فسر القرآن بالقرآن في هذا الموضع، مثل إن الشرك لظلم عظيم. الصورة الثانية التي يجب قبولها من الاستدلال بالقرآن ما اتحد فيه الحدث وتطابق سياق الكلام، مثل ما ذكرنا في تفسير سجيل في عذاب قوم لوط. ما سوى ذلك اجتهاد، قد يقبل وقد يرد. هذا هو الدليل الأول من أدلة الاستدلال على المعاني أو بيان معاني القرآن الكريم. الدليل الثاني القراءات. طبعا عذرا أنا ما ذكرت الأدلة مجملة، فسأذكر لكم مجملة ثم نكمل التفصيل. الأدلة هي القرآن النقلية، الأدلة النقلية هي القرآن الكريم، القراءات، السنة النبوية، الإجماع، أقوال السلف، لغة العرب، أحوال النزول، والإسرائيليات. هذه ثمانية أدلة تستعمل في التفسير. هذه النقلية. العقلية ثلاثة: النظائر والسياق والدلالات العقلية. النظائر والسياق والدلالات العقلية. فعدد الأدلة بالإجمال 11 دليلا تستعمل في بيان معاني القرآن الكريم. طيب نعود إلى القراءات. القراءات معناها كيفية أداء الكلمات القرآنية واختلافها مع عزو الناقلة أو كل وجه لقائله، أقسامها: قراءة صحيحة المشهورة المتواترة، والقراءة الشاذة. تعرفون شروط القراءة الصحيحة، وما خالف هذه الشروط الثلاثة يكون شاذا. نأتي إلى مسألة القراءة الشاذة بالذات، لأن الأكثر الكلام فيها. القراءة الشاذة هي التي اختل فيها شرط من شروط قبول القراءة أو تواتر القراءة. شهرتها أن توافق وجها صحيحا في كلام العرب، أن توافق رسم مصاحف المسلمين، فما خالفها يكون شاذا. ما حكم القراءة الشاذة؟ حكمها عدم جواز القراءة بها فقط. ننتبه لهذا. حكم القراءة الشاذة عدم جواز القراءة بها، لأنها ليست قرآنا. القرآن الذي نقطع به هو المتواتر. طيب ما عدا ذلك، هل بقي لها قيمة أو لا؟ بقي لها قيمة عظيمة جدا في التفسير وبيان المعاني، وكذلك في اللغة. فأعظم من يستفيد من القراءات الشاذة هم المفسرون واللغويون، أهل اللغة. نأخذ أمثلة على تفسير القرآن بالقراءات. يقول قتادة في حرف ابن مسعود، أي في قراءة ابن مسعود: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة صالحة غصبا. هل استفدنا شيئا من المعاني يعني في هذه القراءة الشاذة؟ هل استفدنا؟ ما الذي استفدنا؟ أي ممتاز. إزالة إشكال، أزلنا إشكال قد يتبادر الذهن: كيف يأخذ كل سفينة غصبا؟ كل سفينة يأخذها؟ إذا كان يأخذ كل سفينة فكيف ترك سفينتهم بعدما أعابوها وخرقوا فيها؟ واضح يا أخواني؟ يعني لو تركنا هذه القراءة وما عرفناها، تمام، فسيبقى في إشكال. فهذه القراءة تبين المعنى وتزيل الإشكال. هل هي متواترة ولا شاذة؟ شاذة، لكن فائدتها عظيمة في التفسير. مثال آخر: قاطع من أي ناحية؟ خلنا من قاطع. تعتبر دليل؟ نعم دليل. القرآن والسنة والأقوال السلف كل الأدلة فيها ما هو قاطع وفيها ما هو دون ذلك، لكن دليل من حيث هي دليل. إذا وردت لا ينظر إلى غيرها. سيتبين الآن متى نقبل القراءة الشاذة، أو هل تقبل أو لا تقبل. هي في الجملة مثلها مثل غيرها من الأدلة. مثال آخر: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. معنى القضاء في الآية، هل هو القضاء الكوني القدري أو القضاء الشرعي بمعنى الأمر؟ تأتي قراءة نجد فيها
في حرف ابن مسعود وصى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، فأصبح القضاء هنا شرعيا. كذلك إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، هل هو الجري الهرولة؟ تأتينا قراءة نجد فيها فامضوا إلى ذكر الله، خلاص. إذن هي الاهتمام، السعي، المبادرة والاهتمام، وليس الجري والهرولة. هذه من فوائد القراءات الشاذة. حجيتها، الاحتجاج بالقراءات الصحيحة من جنس الاحتجاج بالقرآن الكريم، فما نحتاج أدلة على حجية القراءات المتواترة الصحيحة. لماذا؟ لأن سبق أن أثبتنا حجية الاستدلال بالقرآن الكريم، والعلماء قرروا أن القراءتين كالآيتين، زيادة القراءات زيادة في الآيات، فالقراءات المتواترة كلها داخلة في حديثنا عن القرآن الكريم وحجيته. يبقى الكلام في الاحتجاج بالقراءات الشاذة على المعاني. العلماء فيه على مذهبين: المذهب الأول عدم صحة الاحتجاج بها، رواية عن مالك، واختار ابن العربي والرازي وجماعة من الأصوليين احتجوا بأن القراءة الشاذة رويت على أنها قرآن، فلم تثبت قرآنا فلا يثبت الاحتجاج بها. واضح المأخذ الذي ذكروه، أنها جاءت قرآنا، نزلت قرآنا، فلم تثبت بعد ذلك قرآنا فلا يحتج بها. المذهب الثاني صحة الاحتجاج بالقراءات الشاذة، وهو مذهب أبي حنيفة والشافعي وأحمد وأكثر العلماء عليه، بل ذكر ابن عبد البر الإجماع. استدلوا له بأن هذه القراءات كلام مسموع من الشارع، وكل قوله حجة. في النهاية هذه القراءات وحي، ومن النبي صلى الله عليه وسلم بلغها أمته، وكل قوله حجة. كان قراءة متواترة بعد ذلك، كان قراءة شاذة بعد ذلك، كان من كلامه هو عليه الصلاة والسلام ومن سنته. الوجه الثاني أن السلف لم يزالوا يحتجون بهذا النوع من القراءات، ويستفيدون منها بيان المعاني واللغات والأحكام. يقول مجاهد، بل أكثر من ذلك، يقول مجاهد: لو كنت قرأت قراءة ابن مسعود لم أحتج أن أسأل ابن عباس عن كثير من القرآن مما سألت. أكثر ما سأل عن ابن عباس وجده مبينا في قراءة ابن مسعود وظاهرا، والأمثلة الماضية تدل على هذا. وأجابوا عن أصحاب القول الأول بأنه لا تلازم بين الحكم بعدم قرآنيتها وعدم الاحتجاج بها. الحجة في الوحي سواء ثبت قرآنا أو لا. الذي نسخ بعد ذلك هو القراءة بها، وأن تكون قرآنا يتعبد الله عز وجل به ونقطع بنسبته إلى الله، لكن ما عدا ذلك من المعاني التي فيها والأحكام فهي من الوحي. المذهب الثاني بارك الله فيكم هو الصواب، ومثل ما ذكرنا أكثر العلماء عليه، عامة المفسرين، لا يكاد يرى أثر هذا الخلاف في كتب التفسير. يعني كتب التفسير أصلا تجاوزت هذا الخلاف، ونجد القراءات الشاذة مبثوثة فيها، ويستفيدون منها فائدة عظيمة في بيان المعاني. يقول أبو عبيد القاسم بن سلام: أدنى ما يستنبط من علم هذه الحروف أي القراءات معرفة صحة التأويل، أدنى ما يستنبط منها، بل ما تفيده القراءة الشاذة من المعاني أكثر من القراءة الصحيحة، لأنها تشمل وجوها من الأحرف السبعة أكثر مما اشتمل عليه مصحف عثمان رضي الله عنه ومن نسخ عنه، ومن ثم وقع الاستدلال بها أكثر. نأتي الآن إلى ضوابط الاستدلال بالقراءات سواء متواترها أو شاذها. أولا تفضل. ترتيب القراءة الشاذة في الاستدلال هل يتأخر ولا ترتيب الأدلة آخر شيء نتكلم عنه بعد ما نبين كل الأدلة ونبين منهج الاستدلال بها، ثم نأتي نرتبها. يعني فيه الترتيب يختلف باعتبارات كثيرة، باعتبار القطع والظن، باعتبار التواتر أو عدمه، يعني القوة. فالترتيب باب مستقل يأتي في نهاية الحديث عن الأدلة. بخصوص ضوابط الاستدلال، ضابط القراءة التي يصح الاستدلال بها على المعاني هي كل قراءة مأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام رضي الله عنهم مطلقا، لا نلتفت إلى كونها متواترة أو غير ذلك.
وما كان كذلك فإما أن يكون قراءة صحيحة وهي حجة إجماعا، وإما أن يكون قراءة شاذة، والصحيح كما سبق من قول العلماء أنها حجة لا في القراءة بها. ثانيا، لا فرق في الاحتجاج للمعنى بين نوعي القراءات، ولا تتقدم إحداهما على الأخرى. مثلا لو وجدنا قولين أحدهما دليله قراءة متواترة والآخر دليله قراءة شاذة، هل مباشرة أقول والله الراجح من القولين القول الأول لأن دليله قراءة متواتر؟ هذا خطأ. لا تتقدم إحدى القراءتين في الاستدلال. لماذا؟ لأننا هنا لا نفاضل بين قراءة وقراءة، وإنما نفاضل بين معنى ومعنى. فالمعنى في هذه القراءة هو الذي يهمنا، والمعنى في هذه القراءة هو الذي يهمنا، وأي المعنيين كان أرجح كان هو المقدم، سواء كانت قراءته متواترة أو شاذة. فلا تلازم بين قطعية ثبوت القراءة الصحيحة وقطعية معناها، لا تلازم. إذن تتعادل معاني القراءات الصحيحة والشاذة. إذا كان في موضع من المواضع تعلق الأمر بالثبوت فلا شك أن القراءة الشاذة تتأخر أن القراءة المتواترة أثبت. ثالثا، القراءة الشاذة تعامل في الاستدلال معاملة الأثر، مثل ما ذكرنا، إن كانت عن النبي صلى الله عليه وسلم يتبع فيها منهج الاستدلال بالسنة كما سيأتي، وإن كانت عن السلف يتبع فيها منهج الاستدلال بأقوال السلف. رابعا، القراءة الشاذة حجة في العربية مطلقا. قال السيوطي: قد أطبق الناس على الاحتجاج بالقراءات الشاذة في العربية، ولا نعرف خلافا بين النحاة في ذلك. هذه أهم المسائل المتعلقة بالاستدلال بالقراءات، متواترها وشاذها. كذا تقريبا وصلنا إلى أو اقتربنا يعني. بارك الله فيك. باقي الأدلة ذكرناها لكم، نسأل الله عز وجل أن ييسر ونلتقي إن شاء الله تعالى لإكمالها، أو يوفقكم الله عز وجل إلى إكمالها بأنفسكم وبحثها بأنفسكم ومعرفة المنهج الاستدلال بها بأنفسكم. أسأل الله لنا ولكم التوفيق، وأعتذر مرة أخرى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.